I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down. ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم فيديو جديد عن لعبة كاونتر. الصراحة اللعبة عجبتني، فحبيت اشوفكم وياها والعب بيها game. وش اسمه، مثل ما تشوفون هاي المابات هنا، تقدرون تلعبون بين المابات او الغرف، مثل كيفكم شو تريد تسموها. واعتذر على هالقطعة لان جاي اطول يلا انشر الفيديو او جاي اسوي فيديو. هاي منا تقدر تلعب شلون المراحل، شو اسمه، بالسيرفر او بالمكان اللي تريد تلعب بيه المراحل. هسه مثل هذا تشوفون واصل للخامسة. وهسه اشوفكم الاسلحة، مثل ما تشوفون هنا ال AK 47، هنا مسميها العراقية مثل ما نسميها احنا. هنا عندنا هذا السلاح MP 5، ومثل هذا السلاح همين، خاف اقرا اسمه واخربط بيه وفهم علينا. هاي ال M 4 A 1 اعتقد جيس نسميها احنا. هنا ال sniper، عندنا هذا السلاح هنا الثقيل، وعندنا هذا ال sniper همين، ومسدس عندنا. والصراحة الأسلحة غالية. هسه نستعمل ال AK العراقية، نستعملها. وها منها تقدرون تسوون انتم السيرفر او الغرفة، تختارون بكيفكم اي مكان. انا راح اختار والله يا مكان، نختار هذا المكان، نسوي عدد الجنود جيد ما تريدون. اعتقد انا لان وصلت بيها 200 بعد ما قدرت، يعني مو ما قدرت، تعجزت بعد اسوي. هاي منها صعوبة الجنود، راح انا اخليها القد، هم واحد ما ينقدرون، المهم اقوياء شوية. الجرافيك مالتها حلو، الجرافيك مال البيوت، وهاي شوف الاماكن، الجرافيك مالتها خرافي، شدة. وجرافيك السلاح همين حلو، الصورة مالته. خلينا نشوف ذولا روح بيها بلشتهم. بعد خلينا نشوف وينهم الاسباع، وينهم زرفتهم. مثل ما تشوفون الصوت خراف مجسم، بشدة، مو مثل لعبة مودرن عباك جاي ترمي لك رشاشة مصجمة. ما اقول لك هاي احسن من مودرن اللعبة، بس لا كصوت، صوت افضل، صوت ما ادري ليش هيجي هناك خايس باللعبة. نشوف هاي ايضا هنا بيها سنايبر عندي، وينه وينه؟ تعال، غلطة، تعال خراب لزقن عند ابليسه شرد خراب انه. يلا يلا الثاني، راح اظل اصفن بوجهه لحد ما يخلص دمي هنا. وهاي شفت هاي صارت خطأ بيها، كلتش مثل ما يسموه، كلتش يعني كلتش. يلا سحقة ما عليكم. وشو شو اسمه ال AK، وراها راح اجرب ال GC وشوف التجسيم مال الصوت، حتى الكاتم تجسيم خرافي حلو. والبطارية ضعيفة، عاشت ايدك. فد راح شوي استعجل بالفيديو، العفو، لان شو اسمه الموبايل راح يطفى وما بي شحن. فهسه قلت صار لي هواي ما منزلهم فيديو، خلنا ننزل هاي اللعبة، فكرة شوية حلوة. العفو شباب انقطع التصوير، اذا تريدوها من سوق بلاي تلقوها، اذا ما لقيتوها بالعادي تلقوها بالامريكي حول سايفون، ما يحتاج لشي، نزلها من سوق بلاي. لعبة حلوة، اتمنى تجربوها، حلوة. وها بدون نت ما يتوفر بيها طور الاونلاين، لان ما تقدر تلعبون. اعتقد تقدر تلعب انت وصديقك على الراوتر، لو اي لو لا ما ادري والله. واذا صارت بعد احسن اذا عرفتوا، واذا واحد عرف بالتعليقات خي يقول لي. فدان هاي اللعبة علي، اشوفكم اياها، اذا عجبتكم نزلوها، اذا ما عجبتكم لا تنزلوها. شوي مو شي بالقناص اذا ما قنص. هسه نخرج، راح اشوفكم ال GC، وين سلاح ال GC، اشوفكم شلون الكاتم صوته حلو خرافي، بشدة، الصوت مالته مجسم. يمكن انا خرافي الي، بس يعني للبعض مو حلو. بس الارتداد ما شاء الله، ردة فعل السلاح خرافية، سويها عبالك drain بس بشدة. يعني الجرافيك مالتها مثل ما قلت لكم حلو، يعني بالنسبة للعبة بسيطة هيجي الجرافيك يعني تعبانين عليه حيل. تجسيم الجنود ذولا الضد يعني شوية تعبان، بس المهم يعني هي لعبة حلوة تتسلى بيها. مثل ما شفتوا هذا سلاح الجيسس، راح اشوفكم السلاح وين. هذا السلاح الMP5، اشوفكم اياه هسه. هنا هم يعني السلاح صاير خرافي، اشوفكم اياه يعني بشدة. وها مشكلة في اللعبة، يعني ما تقدر تقنص بالأسلحة العادية إلا بال sniper، يلا تقدر تقنص، فده شغلة تضوج. وما تصير على ال joystick أو اليد، لأن ما تدعم يعني هيك لعبة على ال joystick تصير. كان لعبتها وأداء أفضل، يعني أسرع، وهاي يعني صارت باللعبة. المهم هو الواحد يتونس، مو تعال كتل وهاي وما حد يطخني، يصير شوية بيها ملل بالموضوع. بس لا، حماسي يصير. وأحلى شي Modern إذا تلعبها بال joystick تصير خرافية، يعني مو تصير خرافية، انت تصير اقوى يعني. وهاي قتلوني. يلا هاي نهاية الفيديو، اذا عجبك الفيديو طقنا ب like واشتراك بالقناة اذا كنت ما مشترك. هذا كان عندي، في امان الله.